Hello ورداتي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم لجين من قناة لولو جيم. اليوم على طلب متابعة قالت لي قبل يوم اني اتكلم باللهجة الاماراتية، فراح انفذ لك هذا الطلب اكيد. ممكن الخبط ما بين الإماراتية والمصرية، أظن راح أتكلم خليجية، مثل خليجية مثل الإماراتية. مهم، ممكن أتلخبط مع المصرية، فما تنسون like و share subscribe، لأنه عملت لكم هذا الطلب. ايه عملت أنا. واليوم راح ايش راح ايه يا ربي. أوه. والله ما أدري، والله ما أدري. راح نستكشف أسرار ساكورا سكول. الله يشوف هذه مستفزة علينا. بس قبل ما نبدأ لا تنسوا like share subscribe please، ترى أراقبكم أراقبكم أنا أراقبكم. خلينا هذا ال skin تبعي وأنا قاعدة عم بتكلم إنجليزي. تكلمت الحين بالمصرية، شفتوا؟ أتلخبط شوي لأنه عم بتفرج في YouTubers مصريين، بنفس الوقت بتفرج على الخليجيين، ف ما كم من مرة قلتي يا لوجين؟ ف كم من مرة؟ إذا كنت بتكلم يا guys كتير اعذروني، علشان أنا أحب أنا أحب أتكلم مع الناس اللي بحبهم، الناس اللي بحبهم بحب كتير أتكلم معاهم كتير. فأول شي راح أقولكم عليه كيف حصلت على هاد الحياة يعني زايدة. راح أقول لكم الحين لأنه تعرفوني كتير بخاف، كنت لابسة الملابس تبع الحامل وهيك. حتمشوا عند الموموغامي اللي هي هذه، تقول هذه. وكيف حصلت على موموغومي inside، يعني داخل موموغومي. تمشي عند ياكوزا مو office هيماواري، عند ياكوزا موموغومي يعني الزهرية. وتمشون عند هني، بتضغطون على props. ايش هذا؟ Props. بتمشون عند enemy، بنصحكم ب war enemy watermelon و red marshmallow و blue marshmallow long marshmallow. هدول الأربعة هم اللي بيقتلون بسرعة هائلة، هائلة يعني عن العادي. ف عند ياكوزا، مو عندها، متعلق بياكوزا. تكلم فيديو راح يتكلم عن ياكوزا. راح نمشي عند F1 1F. أنا عم بقول له F1 فاعذروني. Guys راح أبقى أعملكم على طلبكم، على طلبكم، إيش؟ مو على طلبكم، ما حدا طلب لي هالطلب، ما حدا يا لوجين. راح أبقى لكم، أبقى أعمل لكم الفيديوهات الطويلة شوية، يعني فيها 9 دقايق هيك، مو. 4 دقائق. هذا الروبوت شرير. ليه مكتوب الأحمر؟ ممكن ليه مكتوب عليه الأحمر؟ أحمر يعني إذا بيكتبون اليابانيين أو الصينيين حاجة بالأحمر يعني شيء خطير. وإيش وليه عم بيعمل راسه هيك؟ لأنه راح أصدمكم. أولا اسمه you know no one يعني واحد، you know انت واحد، هذا اسمه، يعني روبوت عنده اسم ولقب، مو لقب. بيعمل هيك لراسه علشان هو كاميرا لياكوزا، هو كاميرا لياكوزا. تدرون ليه ياكوزا قاعدين عم بيشوفون الحاسوب هيك؟ خاف من هذا الروبوت. اعمل enemy off. شفتوا؟ بعمل enemy off بيختفي، بيختفي، بيختفي هو والياكوزا وجميع ال enemies في ساكورا. بيجلسون ياكوزا هيك على ال PC، بيعملون هيك، وبهذا الاشي بيترقبون الروبوت، بيشوفون الكاميرا تبع الروبوت وايش بيحصل في المدرسة هيك. وشي بحبها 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 هذه. You're clever, thank you. لما قالت لي you are so sweet؟ هذا بتقول لي you're so sweet, thank you, you are so sweet. أحبها أحبها بحبها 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 بحبها. راح أعمل هاي attack button عاملاها. okay you are so sweet. بتقولي هيك يا girl. أطول كان عندنا تبع الروبوت وياكوزا هيك. وأبي بقول لكم كتير أتكلم عن الموضوع، يعني بعتبر YouTuber بتتكلم هذا الموضوع معروف. هاد الحارس، حارس مدير، ما أحب أقول له مدير لأنه أولا تعاون بيساعد الياكوزا. انت بمصري بس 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 بس. رجعنا بشخصية Talk, you're in good shape. Wait. هاد. وإذا ضغطنا على information, see, you should stay away from Yakuza office. وهو كمان بيقول هذا الإشي، وانت إيش دخلك؟ يلا bye bye، ضل تجري الأحمق، وانت إيش دخلك في ياكوزا؟ يلا بيجري بيجري. ليه ما تمشيت هني؟ هني في كتير مكان. فلا تنسون ال like، share and subscribe. يعني هذا الفيديو كان بعنوان موس أسرار، سر عن ياكوزا، عن كل ياكوزا، ما أدري إيش اسميه والله.